أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها إن في هذا لبلاغا لقوم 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 عابدين وما أرسلناك إلا وما أرسلناك إلا رحمة إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم لا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أموالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد سبحان الله ما شاء الله ألم نجعل ما شاء الله ما شاء الله الله فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ألم يجدك يتيما فوجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما ربك فحدث صدق الله العظيم माशाअल्लाह मोहब्बत से फरमा दीजिए सुभान अल्लाह।